سلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو ديالي بخير وعلى خير وبصحة جيدة بإذن الله. فمرحبا بكم معايا ومرحبا بيا معاكم. اليوم حلوة سهلة سريعة بدون فرن وكتجي لذيذة، اللي جربها ما يقنعش منها. مهم بيضة، مقادير هي بسيطة وسهلة في المقادير ديالها وسريعة في التحضير ديالها. واحد الفانية، نص كاس ديال سنيدة، ونحركو هادشي مع بعضو، نحركوه مزيان. رشيشة الملحة لتصحيح الذوق، ضروري السنيدة خاصها تذوب. نص كاس ديال الزيت، وحركو مزيان مزيان. مقادير راه ساهلين كيف ما شفتوا معايا، ما كاينش شي حاجة اللي صعيبة. فاني والزيت والسكر وبيضه صافي، ما فيهاش شي حاجة اللي صعيبة، وحتى في خدمتها نتوما غتشوفوا ساهله. حك ديال دانون، هذا بالضبط كيجي le goût ديالو زوين، حاولوا تجربوا هذا. حركوا مزيان حتى تندمج العناصر مع بعضها. واحد المعلقة ديال الكوك ومعلقة ديال المربى، عندكم الجاري احسن، الكوك راه كيلذذها كتجي فنه. ونبداو نزيدو الطحين كاس بكاس شوية بشوية، نص ديال الخماره، ونحركو بشوية بشوية. حنا كندخلو في الطحين ونحركو حتى تجمع لينا العجينة. الكاس الثاني، الكاس الثالث، دابا غنديرو يدنا. من الاحسن اليد، اليد نتوما عارف اليد كتحكمي في العجينة كيف بغيتي، مهم وتعرفي حتى القوام ديالها، واش قصاحت، واش تجمعات، واش مازال. اليد احسن. تبقاي تزيدي الطحين بشوية بشوية حتى تجمع لك العجينة. ها نتوما بعد ما تجمعات العجينة غنديوها نسرحوها. هانتوما ونجيبو شي حاجة دائريه، مهم باش اي مقطع عندكم كتحبوه ديروه. هادي راه اللي كيقطع دوك البطيبطات الصغيورين، هذا هو باش كنقطعو. المهم لا عندك شي moule هي هذيك، ما عندك لا عندك شي قطعه هي هذيك، ما عندكش ديري غير كاس، كاس حتى هو يكون كاس كبير حتى هو خدام. اسهل حاجة الكاس ضروري يكون عندك في الدار، الكاس يخدم ليك. وهذه راه بدون فران، هانتوما غتشوفوا هذه كتقلى في الزيت، كتجي ساهله سهلة وسريعة، كطيب بسرعة. هذه ردي الماء وعمري كويس ديال اتاي ووجديها. وكتعطي كمية وفيرة، كتعطي خير الله. شوفوا معايا من السهولة ديالها. صافي دابا نطيناها، دابا غنمشيو نبداو نقليو فيها. بالزربه تتوجد، بالزربه خاصها تكون يدك خفيفة، ولا كان معاك شي حد خلاص تكون اللي قطعتيها نتيا يقليها هو خلاص. وهي فيها حتى اللي بغيتي ترشيها بسنيده رشيها، بغيتي تدهنيها بالكوك بالمربى وترشيها بالكوك ممكن. انا غنوريكم كيفاش، نتوما غتشوفوا على الفيديو. ما تحمروش بزاف، التحميره تكون مقاده باش ما تشوطش، ما تعطيش اللون عيان. المهم التحميره تكون ذهبية. شوفوا صافي دابا طابو كيف ما كتشوفوا. خصهم نحيدوهم، نجيبو باش نهزو. صافي كنمشيو على هاد الطريقة حتى نكملو الكمية اللي عندنا كاملة. ساهله العملية، وراه ما كيشربش الزيت نهائيا، ما كتشربش الزيت. شفتوا الزيت راه ساهل، الزيت راه رمشة عين تخدميه، ماشي بحال الفران. بعد ما كملنا الكمية شوفوا كيكونوا déjà نشفوا، غدهنوهم بحال هكا هكا وترشوهم بشوية الكوك. صافي وهاتي الحلوة ديالك ساهله وسريعة، هي موجودة. اما اللي بغيتو ترشوا غير بسنيد ممكن ما ديروش الكوك، ما ديروش confiture، ديروا غير سنيده. شوفوا الشكل كيفاش كتجي مع الكوك ومع ال confiture، كتجي يا سلام لذة. ما نعاودش لكم على المذاق واللذه اللي فيها. شوفوا الهشاشه، جربوا خوتي خواتاتي وردوا عليا. يلا bye bye، بسلامه عليكم.